خواتاتي، بالنسبة للجلابه ها هي جات وبتلوينه جديده، لوينات واعرين. راه كنت بغيت ندير لكم ال live في يوتيوب ولكن الناس ما قديتش وصافي. ها انتم شوفوا ديال اللوينات اللي جاو ما شاء الله. اللي مازال باغا تاخذ من هذا الموديل راه جاو فيه الوان واعرين. ها انتم شوفوا ليا ما شاء الله الالوان والثوب مبرد صيفي وال grande taille، كتلبس petite taille، ال moyenne، ال grande taille. شوفوا ليا اللوينات البنات، شوفوا ليا شي حاجة راه كتحمق، اللوينات واعرين ديال الصيف. واختي ها انت هنا كل مرة الجديد، راه ما كنساكمش. شوفوا لي هاد اللوين هذا، شوفوا لي الحماق ديال الالوان ديال الصيف. يلاه بالي خواتاتي، ها انتم شوفوا كاينين اللوينات اللي عمرني ما دوزتهم لكم. هادشي كله جا غير اليوم، بغيت ندير لكم ال live ولكن ما قديتش. ها انتم شوفوا لي ال noir، ها انتم شوفوا لي كاين الموف، كاين noir بحال هكا اللي بغات مع الباج، كاين هكا. ها انتم شوفوا لي الالوان، شوفوا لي الثوب 180 درهم ال grande taille، تلبسيه ال grande taille. ها انتم شوفوا لي الالوان ما شاء الله. ها انتم جيتي راه جميع الالوان متوفرين، كلشي كاين. شوفوا لي الالوان.